في اصل الجندلات اهمت ويلكن فينيش قصين. جوز بيعمل 1600. في شوية كناريا اهمت. الكناريا دي الحتة بتبدأ من أول 250 لغاية 600 الحتة. ايه ده البلبل؟ في ولد بلبل عامل 50. ماشي، رقم التليفون اللي عايز أي حاجة من الجولدن أو من الكناريا. رقم التليفون كام؟ 012 2 95 95 85 85 035. 035. اللي عايز اي حاجه من الكناريا او الجولدن يكلموا على الرقم ده. شويه زبره اورنجات اهم وفرات. جوز بيعمل 2.5. وفي امام ماسي بكامل الجوز. الامام الماسي ب 2000 ونص الجوز. في حاجات تانية اورنجات اهي. بكام بقى الزبرة اللي فوق ده؟ جوز الزبرة اللي فوق دول عاملين 3.5. في زبرة عواد اهي. العادي بكام؟ العادي الجوز عامل 100. العادي الجوز عامل 100. الزبرة العادية الجوز عامل 100 الحبشي. سيب رقم التليفون. رقم التليفون اللي عايز اي حاجة 012 8 22 17 503. اللي عايز اي حاجة من الكناريا للزبرة او اليمام يكلموا على الرقم ده.